حصل فيها بالمنظر ده. يلا بينا نشوف فعل الخير. حل لغز مقتل فاطمة بالتفاصيل الدقيقة. سر القضية في السحور. عندما خرجت فاطمة مع محمود لإحضار السحور، فاطمة اكتشفت سر خطير يدين جميع أفراد عائلة محمود، وعندما عاد محمود أخبر باقي الأسرة إن فاطمة اكتشفت سرهم، وبالتالي تخلصوا من فاطمة. مخطط القتل بالتفاصيل الدقيقة من وجهة من اللي حصل واللي هو سمعه. اولا، عندما عاد محمود مع خطيبته فاطمه، رجع متعكنن او متنرفز، وحاول ان يصالح فاطمه، ولكن رفضت، وده حقيقه، والكلام ده كمان على لسان والدة فاطمه. اوكي. اولا، عندما عاد محمود مع خطيبته فاطمه، رجعت متعكننه ومتنرفزه، وحاول ان هو يصالحها، ولكن رفضت خالص، مرضتش حتى انها تتكلم معاه. محمود كان بيحاول إخبار فاطمة إنه ليس ضمن أفراد العصابة أو جزء من الكارثة التي شافتها، وقد وقت إحضار السحور. العالم المدبر للعصابة الداهية المدعو هيثم أبو شهد طلب من أخو محمود التظاهر إنهم سوف يخرجون لإحضار السمد. طبعا أنا معرفش السماد وهم هيعملوا بيه إيه، يعني أنا مش فاهمة النقطة دي. اوكي. وطلب منهم الانتظار في مكان محدد وسط الحقول لحين وصول شهد وفاطمه اليهم لكي يتخلصوا من فاطمه. وطلب ابو شهد من ابنته شهد ان ترافق فاطمه لحظه بلحظه ولا تفارق عينيها، ولذلك نامت شهد مع فاطمه وامها في نفس الحجره، والسبب هو حتى تتاكد ان هي لا هتتكلم مع حد ولا هتقول حاجه ولا حتى هتحكي لوالدتها. وقبل أن تخبر فاطمة أمها بالسر الخطير، ولو فعلت فاطمة ذلك، أي لو أخبرت والدتها بالسر، كانوا سيتخلصون من الاتنين معا مرة واحدة. لذلك في هذا الليلة أول مرة تحضر فاطمة أمها بقوة وخوف، وكأنها مرعوبة أو تخشى التحدث معها عن ما شافته مع محمود أثناء خروجها لإحضار السحور. أصرت شهد على تنفيذ الخطة الاستدراج لفاطمة، فقالت لفاطمة: أنت جاية عشان لازم نخرج ونتمشى وسط الحقول. ملحوظه حطت عليها خط احمر ان شهد ما كانتش بتحب فاطمه اصلا، وكانت مقدراها ضرتها في مستقبلا، كانت هتتجوز محمود، فكانت هي شايفه من دلوقتي ان هي ضرتها ولازم تعملها بناء على الشعور ده. لذلك في هذا الليله واصرت شهد على تنفيذ خطه الاستدراج. شهد كانت على علم بمكان اعمامها ووالدها الموجودين في الحقول متربصين لوصول فاطمه للتخلص منها. قام المدعو ابو شهد بالوقوف خلف فاطمه، وقام بلف عمامته حول عنق فاطمه بعد ان طلب من اخوه زوجته. يعني انا مش عارفه ليه حاسه اني بحكي فيلم. معقوله في عصابه بالمنظر ده؟ مش عارفه. ان يمسكوا فاطمه ويثبتوها، لكن فاطمه كانت لا تمتلك من المقاومه الا عن طريق رفس الارض برجلها اثناء الخنق. كانت تقف شهد تشاهد والدها هيثم واعمامها وهم يقتلون فاطمه. عندما لاحظت ابو شهد انهيار شهد لمشاهده قتل فاطمه، طلب ابو شهد من شهد ان تعود الى البيت وتتظاهر بانها تعاني من البواسير. مش هتكلم اكتر من كده. وتجلس امام ام فاطمه بعد ان تضع البطاطين على السرير مكان نوم فاطمه، حتى تظهر ان فاطمه تنام مكانها. جلست شهد امام ام فاطمه كانها لم تشاهد او تفعل اي شيء، ما هم يقتلوا القتيل ويمشوا في جنازته. في هذا الاثناء قام اخو محمود المدعو هيثم ابو شهد بحمل فاطمه والعوده بها الى المبنى الخلفي الذي يوجد فيه الطابق المهجور او شقه محمود التي كان سيؤدي الزواج فيها من فاطمه. وقام بوضع الجثه على الفراش بطريقه ذكيه تظهر وكأنها عمليه انتحار من فاطمه او موت طبيعي. فوضع في ايديها فاطمه المرايه والايد التانية الموبايل، ووضع الحذاء في قدميها، ولكنها لم يمسح التين الموجود بين اصابعها على اقدام فاطمه اثناء عمليه قتلها وسط الحقول. يعني انا عايزه اكمل بس يعني مستغربه والله. طيب، وبين اصابع الاقدام فاطمه اثناء عمليه قتلها وسط الحقول، كان جسد فاطمه بارد جدا بسبب مقتلها في الهواء الطلق وسط الحقول. قام المدعو هيثم ابو شهد زعيم العصابه والعقل المدبر بالذهاب الى مكان عمله بصحبه زوجته ام شهد. في هذا اللحظه كانت دعاء تجلس امام ام فاطمه تغسل ملابس بنتها في الطبق، وكانت شهد تجلس امامها ايضا، ولكنها لا تشاهد ما يحدث في الكواليس. وعندما اكتشفت ام فاطمه ان فاطمه لا تنام في سريرها وبدات تبحث عن فاطمه، في هذا اللحظه اخبرت شهد محمود ان فاطمه اتقتلت، فكان رد فعل محمود هو الفزع والبحث فاطمه. وعندما تاكد من صحه خبر مقتلها قال محدش يلمس فاطمه عشان البصمات. كان محمود
يريد الانتقام من هيثم او اخواته الذين اشتركوا معاه في عملية قتل فاطمة. طيب ده موضوع تاني بقى، ناخده في جولة تانية او في حلقة تانية. في حاجات عايزاكم تركزوا معايا فيها. تمام. انا عارفة ان الكلام عشان متلخبط، عشان انا اول مرة اقراه معاكم وانتوا بتسمعوني كده، دي اول حاجة. تاني حاجة، الطبيعي ان هو بيقول ان فاطمه، او في التحقيقات اثبتوا ان السرير فاطمه ذات نفسه لما هي طلعت حد حط عليه بطاطين. هو مش المفروض ان شهد او المدعوه دعاء كانت مع فاطمه اثناء جريمه القتل فوق، وهي اللي كانت بتقتلها، وشهد هي اللي استدرجتها؟ طب مين اللي حط البطاطين في السرير؟ اصبح ان في حد تالت دخل وحط البطاطين. حد هيقول لي عادي، ما هو ممكن يكونوا رجعوا وحطوا البطاطين. احب اقول لك ان كانوا بيخشوا يبصوا من الباب ويطلعوا يقولوا فاطمه نايمه. ما كانش حد يحط كل البطاطين دي. فاصبح ان دعاء كانت بترتكب الجريمه فوق، وشهد هي اللي كانت مصطحبه فاطمه المكان ارتكاب الجريمه. ده على السيناريو بتاعهم، مش السيناريو ده على ده او ده. فمن الذي حط البطاطين مكان فاطمه ومثل ان فاطمه نايمه؟ طيب لو فاطمه راح تخرج عادي مع شهد تتمشى او تعمل اي شيء، او راح حتى تقابل محمود، تمام، لان الحياه عندهم فري عادي، يعني هتقول لماما انا راح اقابل محمود يعني، او خطيبها ده اسمه ايه اللي يخليهم يكذبوا ويمثلوا ان فاطمه نايمه، او هي تحط البطاطين مكانها عشان ما ليه مش هتقول لوالدتها اصلا انا خارجه رايحه مع شهد اتمشى، او رايحه اعمل حاجه، او رايحه اقابل خطيبي، او طالعين بره نتكلم، او بالتالي مادام استخبى الامر يبقى وراه جريمه، يبقى وراه كارثه. ايه اللي يخلي فاطمه اصلا ما تقولش لوالدتها قبل ما تطلع انا طالعه؟ ولو فاطمه ما عملتش كده، وعلى كلامهم ان دعاء ما كانش في نيتها ترتكب جريمه قتل، او ما كانش في نيه مبيته لجريمه القتل اصلا، ايه اللي يخليهم يحولوا المكان فاضي لفاطمه وهي نايمه ويحطوا البطاطين عشان يثبتوا ان هي نايمه؟ لو الموضوع كان عادي قوي. بالتالي اذا تم اثبات ان الجريمه تم التخطيط ليها قبلها بيوم. يعني انا بضم صوتي لصوت فعل الخير ده، بس بالمنطق والعقل في حاجات مش منطقيه. طب هي قبلها بيوم لما فاطمه فكرت تروح تجيب السحور مع خطيبها، تمام، هي مش قالت لوالدتها؟ اللي يخلي فاطمه في المره دي بالذات تتسحب وتمشي مع شهد ومحدش يعرف انها طالعه؟ ولو هما مش مبيتين جريمه القتل، ايه اللي يخليهم يحطوا بطاطين مكان جثمان فاطمه؟ اصبح ان الاسره دي كلها مرتكبه جريمه القتل. في ولد صغير مش عارفه ابن مين فيهم، لان هم كتار قوي في البيت، دخل الاوضه طلع لهم اصلها نايمه. يعني انتوا مش عارفين حتى يعني تميزوا بين ان دي جسم فاطمه او لا اللي نايم؟ ده البطاطين حتى مش شكل هيكل الجسم، او مثلا يعني التفاصيل بتاعت الجسم، لان في وسط، في حاجات من دي، في حاجات ازيد من حاجات، في باين منحيات جسم. لا ده مفيش، ده بسيط. لا كل اللي يخش ويطلع، الوحيده اللي ما دخلتش تبص مين؟ والده فاطمه. عشان كده ما عرفتش ان بنتها جوه ولا لا. انما كل اللي دخل اثبت ان فاطمه جوه، طلع لهم دي نايمه. فبالتالي كلهم عصابه، كلهم مرتكبين جريمه القتل. فبالتالي احنا قدام قضيه راي عام من اهم قضايا الراي العام اللي احنا هنشتغل فيها، واتمنى ان يوم المحاكمه ما اشوفش متهم واحد في قفص الاتهام. دعاء لبست الجريمه ليه؟ احب لكم ان دعاء حاجه من الاتنين، هي اضعف حلقه في العصابه دي، تمام، يا اما هي ما كانش ليها لازمه في البيت، مش ضلع مهم في العصابه،